Message من عند خونا بلال، شوفوا واش قال لكم في الدخلة تاعو الاولى. قال لك شوف خويا، انا من بين رجال اللي مرتو دارت له الخلع. تبعوا الحكاية. انا حبيت وحده يا العزيز، عرفتها في عمرها 14 سنة، حبيتها لواحد درجه ما تتخيلش. عشرتنا تاع 10 سنين، كانوا والديها ضد الزواج هذا. الناس كي سمعوا راح ندي هذه الطفلة البويره كامل راحت لباباها، قالوا له ما تمدهالوش. هي هكاك وقالت لهم نديه. تزوجنا، انا وليت نرفد يدي عليها، الله غالب. لا لا خويا ماشي الله غالب، معليش دوك نعاودو نقولوا النقطة هذه. كنت نضربها، درت فيها كلش، وهي كانت تحبني وانا نعشق تراب اللي تمشي عليه. انا انسان مهووس بها، مرتي لدرك مازالني مهووس بها. كنت نضربها والله يا حقو ما تروحش تغضب لدارهم. امراة عظيمة هذه، تريح في الدار، حملتني وحملت هبالي. انا مرتي انسانه مثقفة، لا لا صح مثقفة، من عائلة الله يبارك. الانسانة هذه متربيه، jamais رفدت عينيها فيا ولا رفعت صوتها. نقول لها كحلة تقول كحلة. شوف عيشتها المر، كانت تقول لي كي نضربها ولا تقول لي بالك كي نزعف شغل بالك تخليني نروح لدارنا. شوف قمة العظمة تاع المراة هذه، قالت لهم كي نزعف ما تخلينيش نروح لدارنا. كنت محال نخليها تروح، حتى واحد النهار تعافرنا قالت لي شوف لو كان نروح والله ما تزيد تشوفني حياتك كامل. انا قلت ما ديرهاش. عاود صرا مشكل كبير بيناتنا، راحت لدارهم حتى كنت مريح توصلني ورقة تاع الخلع. كيما سييت ما حبتش ترجع يا اخي، لانه كثرت بزاف. معليش دوك نولو. درت كلش حتى والديها même هما ما حبوش يردوها لي. درت كلش وللدرك رانا مطلقين ومازالني نحاول باه نرجعها. حبيت من هذا المنبر جميع راجل مرته وبنت فاميليا يحافظ عليها، خاطر من الضغط تلحق المرأة وين ما تقدرش تحمل. ونوصل لها message منا، خاطر راهي abonnée عندك في تيك توك، ونقول لها قال لك بلال لو كان يبقى نفس الصغير في حياتي نبقى نحارب عليك حتى نرجعك، وان شاء الله تسمحي لي لانه اذيتك بزاف، وانا تحرم عليا النساء من موراك. وقول لهم يدعوا لي ربي يلم شملنا، ان شاء الله ربي يلم شملكم يا اخي بلال. وانت مادام استعرفت بالخطا ربي سبحانه يقول لك التائب عن ذنب كما لا ذنب له. ويعني صح طلاق حلال، لكنه ابغض الحلال عند الله هو طلاق. يعني دوك الرسالة هذه موجهة للزوجة تاعك، ان شاء الله تكون تشوف الفيديو هذا ب les abonnés تاعنا اللي راه يعاونونا ويبارطاجوا الفيديو هذا. نقولوا لها يا اختي العزيزة زيدي عفسي على قلبك، ما تخليش الحب تاع الانسان هذا يروح هكذا سودا. بالك غلط ماشي بالك غلط، غلط وغلط بزاف، لكنه استعرف بالغلطه تاعو. اختي العزيزة زيدي اعطيه فرصة لوجه العشرة ولوجه الحب هذا اللي راهو يهضر، باين ال message هذا راهو يهضر بشوق، راهو يهضر بحرقه. ان شاء الله تشوفي هذا الفيديو وان شاء الله تعرفي باللي رانا عليك، لانه ما عرفناكش الاسم تاع الانسان واسمه بلال. ان شاء الله تعاودي تولي مع راجلك، وربي يطيب ويحنن القلوب بيناتكم ويلم شملكم وعشرتكم. وراه يقول لكم بلال اتهلاو في نساكم، خاصة اذا كانت الطفلة بنت فاميليا وتعرف انها صابوره والطفله دير لك الدار، اتهلا فيها يا اخي العزيز. السلام عليكم، وان شاء الله يوصلك ال message اختي، وبقاو على خير.